السلام عليكم. اليوم في شيوات ام وليد ان شاء الله راح ندير لكم مشوك المعسل، طلبوه بزاف من الاخوات وانا ما عليا غير نلبي طلباتكم. واش راح نحتاج في هذه الوصفة؟ المشوك يجي بزاف ساهل ويجي بنين ويعني وما يشدش اليد، يعني بالخف تخدميه. واش راح نحتاج فيه؟ راح نحتاج 250 غرام تاع la margarine تكون طرية. انا حندير لكم العبر تاع 250 غرام، كاس تاع السكر glace، كاس تاع كاوكاو يكون محمص ومطحون كما رانا نشوفوا، زوج حبات بيض كاملين واثنين صفار، la vanille liquide او en poudre كما حبيتي. نصيحة فقط، هنا انا قست بهذا الكاس اللي ما فنقيس به 240 مليلتر، مغرف صغيرة تاع خميره الحلوة، والكاوكاو اللي رمت فيه المشوك تاعي ما يكونش محمص ونطحنوه، ما يكونش رطب بزاف باش يجينا دوك علاش يسموه مشوك، لانه يجي مشوك من برا. نبدا في طريقه التحضير مباشرة. اذا درت هنايا 250 غرام تاع la margarine، نزيد لها كاس تاع السكر glacé، نزيد لها زوج بيضات كاملين، نديرو جوج حبات بيض كاملين، ونديرو 2 صفار، والبياض نخلوه نديرو به la garniture تاعنا. اذا 2 صفار و2 بيضات كاملين. كاين اخوات يسقسوني est-ce que الحلوة درتيها للعيد؟ نعم، انا درت الحلوة تاعي تاع العيد، نخبيهم عادي يعني في علبة بلاستيك، ما حيصرى له والو الحلوة، يعني حتى شهر تبقى طرية. نخلط هادوما. اذا نزيد la vanille، انا حندير liquide، تقدروا ديروه en poudre كيما حبيتو. ندير مغرف كبيرة، ونزيد هذاك الكاوكاو اللي كنت حمصته، ونخلطو مليح مع الزبدة لانه حيطلق البنه. حنستعمل يدي احسن، يطلق البنه تاعو داك الكاوكاو المحمص يجي بنين. ريحته طلعت، يعني بدات تطلع، تشميها يعني كي تخلطي فيه بالزبده والبيض تتولي عندنا une crème بهذه الطريقة. اذا نبدا نزيد في الفرينة وندير مغرف صغيرة تاع خميره الحلوة. اذا في حال درتي 500 غرام تاع الفرينة ديري كيس تاع خميره الحلوة اللي هو 10 غرام. في حال درتي 250 كما درت انايا ديري مغرف صغيرة تاع الخميره. نزيد عليها فرينه. اذا حتى نلم العجينة تاعي. طبيعة الحال كما والفنا دائما العجينة نخلوها طرية باش الحلوة تاعنا تجينا شابه، ما تجيناش ناشفة بزاف. اذا انا حنكمل العجينة تاعي، يعني ديروا الفرينة حتى تولي العجينة ما تلصقش في اليد وطريه، يعني في نفس الوقت طرية وما تتلصقش في اليد. اذا هنا العجينة تاعي راني لميتها، تخلوها طرية كما وصيتكم. الكاوكاو تاعي راه واجد، ال blanc d'œuf، وهنايا فتحت les caissettes في سنيوه، يعني الحلوة راح طيبنا في les caissettes. على هذا دائما يعني مشوك يجينا ساهل ما يشدلناش اليد. نخلط شوية هذاك البيض هذاك باش ما يبقاش فينا الخيطان، ماشي بزاف، نخلطوه شوية فقط باش هذوك الخيطان يروحوا تاع البيض. بهذه الطريقة. اذا نحكم ندير كويرات صغار، بهذه الطريقة، لانه ما حين يزيدوا يخمروا الحلوة تاعنا راح تزيد تخمر. نحط لكم في يدي باش تعرفوا يعني بالتقريب الكبر في la paume تاع اليد. اذا نديرها في بياض البيض، نديرها في الكاوكاو. شوف كيفاش يجي. على هذا نسموه المشوك، نزيدو نسقموه بيدينا. باش دوك الكاوكاو هذاك يزيد يلصق، ونحطوه في les caissettes. انا حنكمل نعاود نرجع لكم باش نزينوه من الفوق. اذا الحلوة تاعي هنا بعد ما كملتها درتها في les caissettes، نحكم حبه تاع كاوكاو ونحطها في الوسط، في كل حبه تاع مشوك نديرها في الوسط. وهنا اللي تحب دير les cerises دير، هنا لكم الاختيار، برك تقسمي الحبة على اثنين، ديرها في بياض البيض وحطيها فوق الحبة تاع المشوك تاعك باش ما تتنحاش كي طيب. انا نحب نديرو الحبة تاع الكاوكاو بهذه الطريقة. اذا انا حنكمل كامل السنيوه تاعي، راني شاعله ال four يسخن على 180 درجه. كي تشوفوا خدا une belle couleur dorée، لازم يطيب مليح. الا ما شتيش حمار من الفوق شعلي له من الفوق يحمر شوية ونحوه. اذا ها هي المشوك تاعي طاب وهو سخون، يعني هذا وين خرجته. يعني كل حبه تاع مشوك ندير لها مغرف تاع السيله، مغرف كبيرة تاع العسل، وهو سخون راح يشرب لنا داك العسل، والعسيله تكون باردة بطبيعة الحال. الحلوة سخونة راح تشرب لنا داك العسل. كما رانا نشوفوا الحبة تاع المشوك تاعنا تشقت، راح تشرب لنا كامل هذيك العسيله. اذا راح نكمل كامل السنيوه تاعي ونخليها تبرد باش نخبيها. على هذا قلنا انها حلوة سهلة ما تشدش اليد. اذا راح نكمل ونرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. اذا هي حلوة المشوك المعسل تاعي راهي واجدة كما راكم تشوفوا، قطعت لي حوالي 40 حبه، يعني ما شاء الله. يعني انا درت توضيح في المقادير راح ندير لكم حوالي 80 حبه، يعني حلوة رائعة. ولا عجبتكم الوصفة تاع اليوم عليكم غير ديروا لي j'aime la vidéo وتشاركوا في القناة. والان راح نقسم لكم حبه باش تشوفوا من الداخل كيفاش جانا الحلوة تاعنا، شوفوا كيفاش تجي. هنا يعني نصيحة فقط، كديري مغرفه كبيرة تاع العسل، الا جاتك قليله تقدري تزيدي لها، يعني كي تشربها تشوفي الحلوة تاعك شربت هذاك العسل وراهي حابة تزيد تقدري لها تزيدي لها من فوق. نفتح الحبة تاع المشوك تاعي باش تشوفوها، تشوفوا راه معسل حتى في القلب تاعو. شوفوا كيفاش جاتنا الحلوة تاعنا، يعني رائعة. كما قلت لكم كي ديروها العسيله تقدروا تزيدوا لها. اذا والى اللقاء مع حلوة جديدة، والى الملتقى.